عليكم. استاذ دقيقة فقط، كاين عندي خطا في sujet. صح. يلا تبعوا معايا، الستيلوات تاعكم حطوهم، ما نلقى حتى واحد شاد ستيلو في يدو، نقرا خطره فقط ما نعاودش. السوجيات تاعكم في يدكم، تبعوا معايا. الصفحة الاولى لا، اقلبوا الصفحة الثانية، التمرين الثالث. التمرين الثالث شوفوا معايا، السؤال الاول هبطوه للسؤال الخامس، والسؤال الخامس طلعوه في السؤال الاول، فاهمين؟ التمرين الرابع ملغات. التمرين الرابع ما تحلوهش، بالكم نصيب واحد حلو في صفحة، سمعتوا؟ ونهضر معاكم دوكا كاعكم فاهمين، راكم فاهمين، ما نعاودش. هاني هضرت قدام الاستاذ، هكا استاذ سمعوني مليح. قسما بالله وقسما بالله نصيب زوج وراقي كيف كيف، عندكم صفر وتقرير، فهمتوا؟ اي محاولة غش، راني نهضر قدام الاستاذ، اي محاولة غش والله ما نتسامح معاكم، نتفاهم معاكم مليح. استاذ سمح لنا دينا من وقتك، وانتوما bon courage، بالتوفيق.